مساء الخير عليكم وصحة رمضانكم ومرحبا بكم في نهائيات عرضة وعليها الكلام. في هذه المرحلة راح يكون جميع المتنافسين في دار وحدة وكوزينة وحدة، والتوقيت محدد بزوج سوايع، والمبلغ تاع القضيان راح يكون ب 5000 دينار جزائري، 500,000. في هذا الأسبوع 5 candidats: مزيان، سيفو، أسماء، عبد العلي et enfin اكرم. اكرم اسمح لي انا خاطيني الرياضيات، بصح باينة هو ال quatrième. اكرم هو اللي راح يكون notre quatrième candidat. السلام عليكم، انا شاركت في عرضه وعليها الكلام الاسبوع الثاني، وعطاونا des conditions بزاف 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 واعرين هاد الخطرة، وعطاونا un budget تاع 5000 دينار، وعطاونا زوج سوايع برك في الكوزينة، والكوزينه ما نعرفهاش، وراني في النصف النهائي، وان شاء الله انا اللي نربح، وان شاء الله نقدم لكم حاجة بزاف شابه. استناونا وما تزابيوش، تبعوني. واليوم العرضة على اكرم. هي صح الصحة، عندي بزاف ولا نستنى في هذا النهار. السلام عليكم، راني في كوزينه جديدة تاع عرضه وعليها الكلام، ان شاء الله نكون في المستوى. كوزينه ما نعرفهاش، راهي جديدة كما راكم تشوفوا، ما رانيش في داري. ان شاء الله نكون معاكم في المستوى وندير لكم des plats خير من الخطرة اللي فاتت، و les candidats كاع يعجبهم الحال، والمشاهد الكريم ان شاء الله يعجبه الحال. اقعدوا معنا وندير لكم حاجة في الواعر. Voilà، راح نبدا ندير لكم la préparation تاع la paella. اكرم راهو يبان décontracté، بصح باينة راهو ميت بالخوف، واليوم راه موجد لنا paella. Voilà، alors la paella ديالنا كيما راكم تشوفوا، نبداو نقطعوا في les poivrons. عندي les poivrons 3 couleurs، بديت انا بال poivron احمر. Voilà، نوجدو هكذايا. المتنافسين راهم الفوق ويشوفوا فيه في التلفاز، وسيفو راهو يستعرف. او يبان maîtriser روحو bien، ça va، ماهوش مقلق مستريسي. او bien organisé. Normalement même la cuisine تاعو نظيفة، كوزينه propre bien. Voilà، نديروه هنا لداخل، ومن بعد نزيدو نحكمو les poivrons تاعنا الاخرين. Voilà، نحطوهم لهنايا. Voilà، toujours الفلفل تاعنا لازم نديرو له هكذا، نحولو كاع الزريعه تاعو. واش اكرم هادي فلفله ولا بايلا؟ الفلفل من كل نوع، شبيكي. Voilà راه يخلط. واش هذيك la poêle؟ عندي هذيك حسب شوفها بايلا، هذيك بايلا، هذيك واقيلا بايلا. Poêle paella، انا ماهيش تبالي بها. لا لا ماهيش تبان Poêle paella. راك تلفتها كاع الجماعة الفوق، ما فهموش كاع واش كاين. سيفو راهو فاق لك يا اكرم. مع ال début بانت la poêle تاع la paella، باين بلي درت لنا paella. Voilà، نقطع الفلفل تاعي هكذايا، ونزيد معاه les épices. Les épices يكونوا فلفل الكحل، الملح، الكمون، وعندنا safran باش نكولوريو la paella ديالنا، وعندنا une épice spéciale تاع la paella، وعندنا aussi الملح، فلفل الكحل، الكمون. Pour l'instant هذا هو واش ندير، وكاش ما نزيد راني نقول لكم. Voilà، نوجدوا الفلفل تاعنا هكذايا bien. Voilà، ومن بعد نديرو كلش كاع داخل المقله تاعنا هكذا. Déjà خلط فيها. À part ça ما يبان والو، راه يبان maîtriser روحو bien. هايدي في الفون بايلا. اليوم على حسب شوفها اكرم هذا لنا حاجة تاع poisson، déjà شفنا بايلا كان يخلط فيها وكاع. Bon، كي نكملوا الفلفل تاعنا نحطوهم directement في النار directement، ودوكاتيك نصوتيو directement la préparation تاع l'entrée، وهي اللي تكون soupe de crevettes. فيها paella، fruits de mer ولا كروفات ولا La paella. Voilà، راني مع la soupe de crevettes، راني نبريباري فيها. Déjà راني درت الزروديه والقرعه والبصل، ومازال لي دوكا البطاطا. انا البطاطا تاعي نقيها هكذايا، نشللها bien في الماء، نخليها بالقشور تاعها، وشنو لازم تكون مشله bien ما فيهاش تراب، ونقطعوها هكذايا لداخل. كيما راكم تشوفوا l'entrée soupe de crevettes مزيان فاقلوب 90%. على حسب واش في la télé بالك راح يدير لنا soupe de poisson، كانوا تما les croûtons، la soupe تانيك ال bol تاعها كان تما. Voilà، نحطوها هكذايا، ومن بعد نحكموا حبه بصل ديالنا نقطعوها هكذا. Bon. Voilà، خيرت ندير soupe parce que ما عنديش بزاف الوقت، لازم تكون rapide وحاجه بنينه سهله، c'est facile à faire. والبصل تاعنا toujours نقطعوه هكا على زوج كي ما يكونش عندنا الوقت، باش هكا يجينا facile باش نقشروه. نروحو directement نقطعوه. Voilà، قطعوهم n'importe comment. Voilà، تقطعوه هكذايا. Voilà، وتحطوهم directement، ديروا لهم هكذايا. وحطيت انا la crevette تاعي. مسكينه الكروفيت غارقة في وسط البصل والبطاطا، والمتنافسين عم يحوسوا على ال dessert. Dessert ما ما باش. بانش dessert، شغل dessert يدير. مازال ما باش. L'entrée. شوفوا كاين فراشة محطوطه. كان Entrée ما بانتش. بالك فيها flan. Dessert normalement بالك كاش flan caramel ولا حاجه، ما devinيتش مليح، mais normalement flan caramel. وال dessert مازال ما بنا زعما حاجة تاع dessert. Voilà، قطعت la fraise تاعي هكذايا، درتها في السكر باش تطلق لي le jus تاعي. هاوليك le jus تاعي، درت لها شوية la vanille وقطعتها بهذه الطريقة باش نديرها هنا في هاد les verrines. Voilà، نحكم هكذايا la fraise تاعي كيما قطعتها، نخليها تزيد تطلق bien le jus تاعها هكذايا. بعد نحي المغرفه، نجيب papier aluminium. Voilà، نغطيها ونخليها تزيد حتى تطلق. يا اسمح لي، يا كوزينه تاعكم مسكونه. Voilà، la pression، c'est normal. Le dessert ما قدرناش نديكوفريوه، انا ما قدرتش نديكوفريه. قالنا ال dessert مازلنا ما عرفناش واش هي، parce que ما شفنا حتى indice على ال dessert. وحطيبوكم. Voilà، عندي voilà هادوما c'est la base تاع la vanille، راح نضربهم بال batteur. Voilà، باش تشوفوا. Voilà، voilà، très bien، c'est bon. Entre-temps الزبدة تاعنا راهي دوب. لهنا درت لكم biscuit de vanille، la base تاعو de vanille. ال gâteau، ال vanille، mixeur، اقسم بالله ماني فاهم والو. ما نكذبش عليكم، بدات تلف. دوب الزبدة ديالي نزيدها directement لهنايا، نزيد لها شوية قرفه وندريسي le coulis ديالي ونزيد فوقو la fraise. ودوك نطلع ثاني aussi la mascarpone. هاي ليك la mascarpone، نطلعها comme une crème. Mascarpone، Al Capone، المهم ال dessert راهو يبان حاجة شابه. هاد la crème fraîche نزيدو لها deux boîtes تاع la crème fraîche. Voilà، هكذا دوك نطلعهم، نخلو هدايا de côté، نطلع la mascarpone ونرجع لكم. Alors ال dessert درت فيه spéculoos من تحتها بالزبده وشوية قرفه légèrement. عندنا des fraises كيما وريت لكم قبيلة كي حطيناها في ال récipient. Alors درنا étage تاع spéculoos، étage تاع la mascarpone طلعتها، وعندنا étage تاع la fraise، étage تاع spéculoos و étage تاع la mascarpone. نوجدهم هكا، مازال برك la décoration، la finition، ندير لها هكذا من الفوق. Voilà، déjà جازت ساعه، راني رابح déjà بزاف وقت. Voilà، هاي لك ال décoration تاعي. إيه الفريزه من الفوق ياه. بصح اسمح لي اكرم، ما انت شاف من الكبار. بالك باك تضربوا بعين. واه jamais. Même temps راني نحرك. يا هذا واش حبيت، هاي خلصت عليه باح. يا صح، نسيت باش نقول الله يبارك فيه. سلامة راسك اكرم. هذا spéculoos راني نديرو décoration من الفوق. النعناع ماهوش متوفر عندي، normalement تجي فيها شوية نعناع، mais هكذايا c'est bon. فريناها مع spéculoos والكارباتشو. المهم فريناها مع ال dessert، نعاودو نولو البايلا الواعره. وما تنساش روحك اكرم، الوقت راهو يمشي. نديرو ال batteur تاعنا ونبداو نخدم. Oui، قريب ما نسينا la soupe aux crevettes. وا اكرم على بالو واش راهو يدير. الله يبارك، الله يبارك. Bien، parce que les légumes تاعنا كاع راهم طايبين. En même temps راني نشوف في la paella تاعي. Voilà، نحركها. ان شاء الله تعجبكم برك la recette تاع اليوم. عندكم soupe de crevettes وعندكم la paella وال dessert راكو شفتوه معايا. Voilà. فراها كيما شفت من قبيل la paella واجدة. La soupe تاعو واجدة. اللي واجدة. Soupe de poisson je pense. Alors بعد ما حطينا ال dessert داخل الفريجيدار، وجدت الفرماج ديالي اللي يمشي لي مع la soupe de crevettes ديالي، وجدت le citron، les croûtons، la rouille، ودوكاتيك نوجد لهم directement la soupe، نحطها لهنايا، نحيها directement. كل حاجة في بلاصتها وكل حاجة منظمه، ما بقى غير ال dressage. voilà، هاي ليك la soupe ديالي. Alors la soupe ديالي واش درت لها؟ درت لها les crevettes، درت لها القرعه، زروديه، البصل، طوماطيش et les épices وزعتره. Alors نحطوها directement. بعد ما كملت طابت، رحيتها، درت لها la crème fraîche باش تجي la couleur تاعها شوية بيضاء، ونفرغوها directement هنا لداخل بهذه الطريقه. Voilà، ومن بعد تيك نحكموا الغرف تاعنا parce que كاين من تحت شوية ثقيل، نزيدو هكذايا باش يجي le goût bien، ما تجيناش خفيفة وما تجيناش ثقيله. كيما شفتوا l'entrée soupe de crevettes، وعبد العلي راهو فاقنا. شفنا la rouille، sauce la rouille هذيك كان حاطها و les croûtons، سما affaire تاع soupe poisson هكا، ولا soupe poisson ولا soupe crevettes. La rouille normalement درت soupe de poisson، مادام شفنا la rouille و une soupière، ça veut dire درت une soupe de poisson. Voilà، راني كملت la soupe de crevettes ديالي. Voilà، نروح directement نوريكم la paella. هاي ليك la paella ديالي، راهي واجده، c'est bon. نحطوها لهنايا، نزيدو نفيريفيو، normalement ما كاين والو، ما قعديش بزاف الوقت. Voilà، انا نقول لكم يعطيكم الصحة وكفاني الوقت واني قبل الوقت، oui coupe. وراهو ربح زوج نقاط ياه. نروحو نقرع جون اني. نديها انا. خلاص. Je souhaite bon courage خونا اكرم، وانا جايين عندك. وقتها نروحو نكتشفوا مع nos candidats ال menu اللي وجدوه لنا اليوم اكرم. Bon appétit، bon appétit. ربي يوفقك ان شاء الله، que du bonheur، وان شاء الله نديها لك. من اللي بدا الاسبوع واكرم هو يكريتيكي ويدير في les remarques، واليوم دالتو يجوز على الطابله. Ça va؟ Ça va، oui. Bien. المهم منو شباب بزاف فاو يستنى فيكم اليوم، بصحتكم. عجبكم الحال؟ Bien. لا بيت زوج ناس يفو اليوم. نبدا بك انت، عطيني l'assiette تاعك. Les femmes d'abord. البارح زابيتك. واش درت لنا اليوم؟ هاي درت لكم soupe de crevettes. Bisque de crevettes ولا soupe؟ Voilà، soupe de crevettes. Ça a l'air bon. Voilà، دوك تذوقي ورجعي لي رايك. وكيفاش هذه تاع سبقت اسماء؟ كيفاش الحكاية هذه؟ حقرتها. حقرتوني البارح. وراها مزيان. Voilà. Le moral. ميرسي. عطيني برك c'est bon. Les hommes d'abord. Ça va اكرم، معيش؟ لا non، ça va، ما كانش عندي la pression، بصح كي قعدتو جاتني la pression. اسماء راهي تبان لي à l'aise، ما شكيتش غلط. Décoration شابه، الله الله، la table كيفاه، la chandelle، الورد، الاستقبال كان هايل. Voilà. صح بصح dressage ما شاء الله. الله يحفظك، يعطيك ميرسي. الله الصحة. يحفظك. Dressage ما شاء الله. Même راهم menu poisson، décoration Poisson. على poisson. على البحر. على بسم الله. صحتكم. مليحه. حارة شوية. حارة حارة. اها، راهم تقبضوا عليه مزيان، شغل سجل هدف مات بالسعادة وقال له حارة بزاف. درنا soupe de crevettes، راتاها شوية parce que جات حارة و بدرح شوية بالكروفات، كي شغل تحسيها فيها les légumes مخلطه. Les légumes درت carotte، بسباس، القرعه، طوماطيش والبصل والثوم، هذا ما كان. وشنو حارة؟ Début، في ال début. حارة. هذا. ال début قليتهم bien les épices، خليتهم على الاخر. نقول لك علاش جات حارة يديها. اكرم، هذه ماشي crevettes، chevrettes. لا لا، crevettes crevettes. Crevettes؟ Soupe de crevettes. Mais la crevette تاعك الكبيرة ولا صغيرة؟ لا لا، صغيرة La كامل. Chevrette. Voilà. عبد العلي عجبته la soupe mais شوية حارة. Soupe crevettes كانت مليحة، كانت شوية حارة. مرشي. باش طلعتها la rouille تاعك؟ لا، طلعتها مايونيز وهريسه. كنت قادر تزيد لها شوية كيتشوب باش تعطي لها شوية حلاوه. Voilà، ما حبيتش نزيد لها كيتشوب parce que utilisé déjà السكر. Sinon بنينو ما شاء الله، بنينه، كانت شوية حارة parce que زاد في ال poivron، la texture شابه بزاف، يعطيك صحة pour la soupe ما شاء الله. اكرم، هاد les points noirs. هذوك دوك نقول لك على ال poivron. Poivron noir. ال poivron علاش جاتكم شوية حارة؟ بزاف. كثرت به. ماشي كثرت، يدي زلقت من la panique. يدي زلقت ونقصت شوية، mais ça va، تقدر تجوز. جوز. Voilà. جوز اكرم. ماشي حارة حارة، vraiment حاره. واش اسماء، واش رايك؟ C'était bon la soupe de poisson. وشي كثر هو apparemment قالنا الفلفل الكحل زاد لي ساحلي، جات شوية حارة. اكرم، واش ترد على هذه الاتهامات الخطيره؟ Par rapport la soupe، قالوا لي جات بزاف حاره، oui، parce que زلق لي شوية فلفل الكحل، c'est pour ça جات شوية ماشي حارة حارة vraiment، l'arrière-goût فيه شوية الحرار. À part ça، la soupe poisson تاعو بنينه. انا والله ماذا بيا تجيب لنا la suite. Tout de suite، ما كاين حتى مشكل. كليتو شبعتو؟ طار bien. يعطيك الصحة. On débarrasse. نعاونك اكرم. تريشي. قاعدة كانت شابه ثاني، كان des décorations شابه ثاني. رانا لحقنا le plat principal، الماينا، البايلا، ايه شغل طيل طايله. Le plat principal، paella. حارة ثاني قاعدة، حارة ثاني اكرم، حارة. لا لا، ماشي حارة حنوني، هذه على بالي بلي تاكل وتعاود. خلاص. كاين هاي تبان la texture ديالها ماهيش ناشفه، هذاك هو الصح. Bon، نعطيكم كاع شوية شوية باش ما تنقهموش. Présentation ما شاء الله. شابة. هاي تبان ماشي ناشفه. ريحه ما ريحه راهي. ريحة ثانية. هاي تريح بنينه. واش فيها كاع les ingrédients هذه اكرم؟ Alors واش فيها؟ عندك quatre poivrons، عندك poivron rouge، poivron vert، orange وال jaune. تحب les poivrons هي؟ Oui، faut donner les couleurs، voilà، la paella toujours لازم تكون bien présentée ب les couleurs. فيها les moules. فيها même la poulpe ياك؟ Oui، non، ماشي la poulpe، la sépia وال calamar. صح، sépia، calamar. Voilà، sépia، calamar، fruits de mer، وعندك les moules، voilà. صحيت. تقدر تزيد لها شوية poulet، ça marche اكرم. Non، انا نحب حبيت ندير، حبيت non. تقعد poisson. Non، حبيت قعدت انايا في ال menu poisson، في thème. Mais ça marche انا. Oui، ça marche، oui، c'est des goûts en fait. Poulet. كل واحد كيفاش يحب. انا حبيتها هكذايا، ان شاء الله انتم تعجبكم. بسم الله، هايلة، زعما ما دقتش. هايلة. صح عليكم. عبد العلي، واش رايك في ال paella؟ Deuxième plat ثاني كان ما خصها والو، كانت غير ديك sépia كانت شويه، كانت طايبه غاية شويه، وبايلا كانت fort بزاف. مزيان او يستبن. بنينه بنينه. عم هود راسه ما نطلعهاش كاع. دوك كاينه. بداتوش حارة مزيان. La sépia normalement طايبه bien. اكرم ما حبش يطيح من العود، معليش، le plus important c'est que جات بنينه. Sépia مخصوصه. مخصوصين طياب. La paella تانيك جاتو مليحه، ما طابش الكلامار تاعو، ما طابش، يقرمش في الفم. ال sépia تاني كيف كيف. Calamar وال sépia انا جوني طايبين، وكل واحد يقعد الذوق ديالو، même اذا كانوا مخصوصين انا j'accepte la critique، ما عندي حتى مشكل. ياك. دوك نلحق لك. La crevette مليحه. الروز مليح. غوز، oui. روز طايب غاية. Le plat principal تاعو، la paella، كان très bon، un délice تاع الصح. شي لا ديال كانت الكلامار تاعو كان شوية ناقص طياب. À part ça، كان الروز تلقاه حبه حبه، مش لاصق في بعضاه. Le goût تاع الفلفل الكحل والملح، les poivrons تاعو، ال jaune، وكل كانوا كي ملاح. هيا sépia ناقصه شوية بك اكرم، sinon goût بنينه، sépia ناقصه شويه، هذا ما كان، ماشي حاجه. البايلا عجبت المتنافسين و même القعدة كانت مليحه. واش رايك سيفو؟ La paella ما شاء الله تاني، الله يبارك، عجبتني. Le riz كان cuisson سوا سوا، ما كانش معجن، ما كانش يابس، ما cuisson سوا سوا. Les épices كان فيهم ال goût سوا سوا، assaisonné bien. عجبتني بزاف. Mis à part كان عندنا شوية كالامار شوية ناقص طياب، ça arrive، normal. بنينه ما شاء الله اكرم، يعطيك الصحه. Merci beaucoup. هايلة بزاف. لا قلت لك في الصح في الصح، انا pour moi le riz كي يكون le riz شايد روحو، ماشي معجن، وطالق ال goût تاع ال poisson فيه les crevettes وكاع، ça y est. حتى اليوم باش كليت la paella اللي طيبتها، ملي بديت المشوار تاعي تاع la paella. واحد حتى اليوم. يتقام كيف طيب. Voilà، بحضوركم. الله يحفظك اكرم، يعطيك الصحه. C'est bon اكرم. C'est bon، نجيب. صحيت. ميرسي. قاعدة كانت ما شاء الله top، خير من ديالنا كامل. كانت ب les fleurs، les bougies، les coquillages، عطيت لنا thème تاع poisson. يعطيك الصحة، قاعدة ما شاء الله، خير من الماكلة، خير من كلش عندك، قاعدة الله يبارك، يعطيك الصحة خويا اكرم. Enfin لحقنا لل dessert. ال poisson مع les fraises. هاي لك dessert. ما شاء الله. الله يسلمك. Voilà، دوكا سربي وحدكم، ما كان نسربيكم. اكرم، لازم تفهمنا واش كاين في ال dessert، mascarpone، Al Capone. شو ولا هذا؟ Alors اللي من تحتها c'est spéculoos، درتو بال gâteau spéculoos ودرت له le beurre، ومن بعد من الفوق درت étage تاع la mascarpone مع la crème fraîche، طلعتها sucre glace، وبعد étage تاع la fraise اللي كنت قطعتها وطلقت. خدمتها sirop. Voilà، خليتها طلقت ال sirop تاعها وحدها، ودرت لها شوية la vanille liquide، ودريسيت étage ب étage، étage ب étage. خص غير تذوق برك هذا. dressage شباب. dressage شباب. Merci beaucoup. بنينه بنينه اكرم. بزاف façon cheesecake. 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 Exactement. Cheesecake. Cheesecake verrine، voilà. Cheesecake cheesecake verrine. Verrine. خويا. وشنو لازم كي تاكلوا ماشي لا، voilà، il faut mélanger le tout à la il faut fois. تضرب للتحت Voilà. باش تجيب الحوت تجيب Exactement. La crème تاعك شوي liquide، non؟ نعم. La crème تاعك شوي liquide، non؟ درتها بالعاني liquide باش parce que spéculoos باش يزيد يشرب bien، عبيها درتها légèrement، ماشي بزاف. قادر même le beurre avec le beurre هذاك déjà يخليه la crème كي تكون مش même pas liquide، كي طول تجف في فيجيدير تطلق. انا ما قدرتش نحسب parce que هذه spécialité Non. تاعك. تطلق l'humidité تاعها. يا ريت تعطينا. Oui. التشيز كيك تاعو ال verrines تاعو كانوا، la crème تاعو كانت trop liquide par rapport un cheesecake في les verrines، en principe تجي mousseuse. C'est la première fois اللي نطلع هاد le dessert، باش كانت عندي شغل منافسه كبيرة مع les candidats، parce que كاع c'est des gens اللي يعرفوا يخدموا. شفت انا الحصات اللي جازوا فيهم، صح هربت لي شوية la crème، parce que c'est قلت كيما قلت لكم c'est la première fois اللي درتو، وان شاء الله مازال ايامات ونزيد نطور روحي في هذا المجال. Par rapport le goût كانت très bonne، ماشي حلوة بزاف وماهيش سما مليح، هذاك هو le goût. Le dessert ما كانش شاد بزاف روحو، بصح au moins كان بنين، ولا واش قالوا سيفو؟ Le dessert ثاني بنين، ثاني عجبني، mis à part كانت شوية la crème خفيفه، sinon بنين. هي ال dressage وكاع راه خادمهم. Non، ال dressage هايل. ما كان طلعتها mascarpone crème fraîche. Mascarpone crème fraîche، ومن بعد باش ما parce que علاش ماسكاربون ماشي حلوه، لازم نزيدوا لها، ما نديرولهاش. Exactement، la crème fraîche مش حلوة déjà. عبد العلي، مزيان، ما قلتولناش واش رايكم في ال dessert؟ ال dessert كان شباب ثاني، كان غير la crème فوقانيه كانت شوية léger. جا بنين، وشنو la crème جات liquide. ما شاء ميرسي الله. Beaucoup، merci، ربي يخليك. من الاول للاخر ما شاء الله. Merci. يعطيك Beaucoup. الصحة. Top du top. ميرسي، يعيشك. Top top. نروحوا ملا. نتحركوا. Oui، اذا حبيت. زي ما قاعدة قاعدين. حلال اكرم مع حلال. هاي. صح. يعطيك الصحة اكرم. ميرسي، بصحتك. أكرم. ان شاء الله. اكرم، يعطيك الصحة، كانت قاعدة شابة ومنيو شباب بزاف، رفدنا وتعلمنا، mais وقتها les notes. La première note، عبد العلي. Premier plat تاع la soupe هادي مدلك عليه نص، deuxième plat paella مدلك عليها 1.5، و troisième مدلك عليها نص، وقاعدة عليها 1. Deuxième note، مزيان. L'entrée نعطي له et demi، suite نعطي له 1 point، dessert نعطي له et demi، واللي قاعدة نعطي له 2. اسماء، troisième note. Pour la soupe, je te donne un et demi. Pour l'entrée, je te donne deux. Pour le dessert, je te donne un et demi. Pour le gada, je te donne deux. Et enfin, Sifo. Pour la soupe نعطيك un et demi، pour le plat نعطيك un et demi، و pour le dessert نعطيك un et demi، على القعدة نعطيك deux، لو كان كاين plus que deux نعطيك deux. يعطيك الصحة أكرم، les candidats بصحتكم، وما تنساوش غدوة إن شاء الله العرضة راح تكون على عبد العلي اللي هو آخر متنافس تاع هذا الأسبوع. يعطيكم الصحة اللي تبعتونا، صحة فطوركم، تبقوا على خير.